انت قاعد شو تسوي؟ لك بابا اكل من الجوع. انت كل ما اشوفك جوعان وجوعان، هي ابو بطن. اكل ما اشبع، شو اسوي يا مودي؟ حمود اليوم الكل اللي عليك توكلنا وشربنا على حسابك، شنو رايك رسول؟ ها اذا بيها اكل وشرب ببلاش انا موافق. دلوكم عليه قاعد على بنك؟ باوع عليك، لا بنك ولا مصرف، اليوم تعزمنا يعني تعزمنا. ليش ما تصير انت خير وتعزمنا؟ شوف حمودي، انا بالفلوس لا اعرف لا صديق ولا غريب، يلا مشونا المطعم. لك صدق تذكرت امي وصتني على الغراض وحروح اجيبها. حمودي لا تصير لو تمشي عزمنا. حمودي لو مو اهلك دزوك، اليوم ما تمشي منا لهنا اذا ما تعزمنا. واذا اقول لكم ما عندي فلوس شلون؟ كافي عن شنو هالمذله؟ ما خليت عطر ما طلعته. عمي تمشي انا اعزمكم. كفو تاج وبال. يلا امشي. لك هلا برسول، وين جيت؟ وقعت براسك اليوم، اكو شباب جايكم. اقول لك رسول، اليوم على شنو راح تعزمنا؟ مشي هناك والله كريم. شافك رسول، اريد وين اكل حلويات. نمشي ابو حلق هسه خلينا ناكل. الله، لك شنو هاي رسول؟ اول مرة اشوف مطعم بالملاهي. يلا زعلك. يلا. وي. يلا تعالوا وياي. عصيت عصيت رسول، خلينا نصرف طاقة حتى ندوس بالاكل. يلا okay. وي. شباب وين المليون؟ انا اريد صوصج وقوطية بيبسي. وانا اريد شاورما وقوطية بيبسي. عيني بس على كيفكم. والله اللي سمعك يقول عازمنا بزرزور، هسه انت ايش تاكل؟ مثل حمودي ومقبلات صغير. يلا حبيبي طقطق هنا وروح اطلب. خطيه وقعت براسي. شافك مودي عود لا تنسى الحلويات. اي يا بنت خبصتنا، غير ينزل لك لو شيء، يلا نحليه. حبايب 10 دقائق ويصير لك الجاهز. لك عاش، ما صار نفسي يا جعف. عاش ايدك. مود الله عليك صبي شوي ما شبعت. والله لو توذن. خل شو قمت فيه. بدك تجيبها شنو بس لك؟ قتلت الماعون. يا رسول والله عشت لك على العزيمة ما قصرت. اي والله كفو منك. عمي صدق كذب، مو تدللون اذا ما اعزم جماعتي العدل ما نعزم. لك عاد يلا بوجهك السوبر ماركت. شنو اكو الساعة استوكم قطيتوني بالمطعم هسه تقطوني بالاسواق. انت مو تقول جماعتي جماعتي ولما نعزم غيركم لو بس حكي. هو انت ايش راح تشتري؟ لو بألف لو ب2000. جماعتي واعرفكم كل الزين، لا عندكم في اثنين. هسه شنو تعزمنا لو لا؟ يلا امشي. يلا هذا الرف شو ما يمشون لنا على ذاك الرف. يمشون لنا على ذاك الرف. مو دايز تسوي، يلا فضنا بسرعة. ما اسوي شيء. مودي جيب كولا مودي. اي كولا. انطلق. رسول من يمك 3 اندومي لان ورانا عشاء. مودي شنو السالفة يا اخر شيء؟ تجي تجي. حرك. اقول لك كافي لو بعد؟ لا خطيه كافي. يلا تمام حرك. اقول لك هي فرصة من العمر، كنا هنا يمك. ابو الجبن ابو الجبن. روح. اقول لك يقولون هاي تايجر سووا طاقة، شنو رايك لو نجربها؟ تفضل بيكي تطول. لك لا تتنمر، يلا تعال وديني. انا صدق زوج ورطني وقلت لهم عازمكم. مودي شنو رايك ناخذ زيت؟ زيت؟ لا لا هذا غلب 5 5 5. رجع رجع ما يفيد. والله يا رسول هاي العزيمة ابدا ما راح انساها. وهاي القطة بعد ابدا ما راح انساها، بعد لا اريد اطلع وياكم ولا اريد اشوفكم. ها ليش؟ هذا ليش زعل؟ لان قطيناه هسه باكر يرجع لنا. ها طلعون. طيب شوي شبس.